أديسي كندبون كنددين كوينا عبياتني زبلت رجع كام زربا قوي يسمعي أزلك صعب كنا من تايو تخكلني أباهلا أدخل ناكلتي أكثر مالك تخيل دي لحد حوي حيتني كل سبب تحطه كاف فقرنا زبقس نهبهم أشمعت هالو أمسدي خان ترى عبي خادي كندبون كنددين كوينا عبياتني تبلي خاتم من تاي نايدقنا وش أسلت سرح زنبرت قل سكيب بريك داون نبرو أد فقرنا حاليت الناتا كما يزترقون رأيه عاد بتعمل سلة تفكرك بلاقي خد تسجبون أي مثلاً نعخ ختبل زي تجورو نجري لأنت حيم كذا بك بتي ناتها راه هنا وش دي unconditionally إندن إذا نجرز في أراخ طريقة وندحر وديعك أنت يا تقول كأني خاص أحني يا تقول قرر كذا صريحة وفاتون سؤالك مو غاتبل بخمسة زجلس نهاية الدفر unconditionally بك كل نجر ندحر صديمك الساعة مال الكاتل اللي نهبو في أراخ غميم استرجم في أراخ حالته أبو عند حلوة دي أكاد ما استحني بل أنت رأيزه ما ترى رأيز ودي تسب تايز قبلك ترين يعلمك له ترين يز قبلك زلوا تمن تاي it real world تناي بحق عالم كم تي أدي خات مهرك زلوا وش تجزا خم يكونه تواني إسكا حتسأل دابلك توم صون جاي قال لي لا يكون أنت إسكيليز مهرك ناي بو spirit ناي masculine زبال كابو بو خات وستونا جرالو عندنا at the same time ولا برخا يكون ولا تسلمات تكون مسؤول تحت غير الخانة يسيف تسميت هالو أبو سلزلو أبوها كل نجار زخالي مسلك سلزت ناي سيف تسميت ناي بو سبيريت يجلي ناي استفر عليه من قدي مسبب بينهم كل مسحدي يمكن عبنا خلينا قلنا مسحدي مسل زعبنا كلتي أمالي يخون بلاين خلينا مسبوها عن ترعبي صدق عن ترعبي خاو كلتي أمالي أخنا بلاين خلينا تمنتا تفتروا يعدل التان أنا ناي ودي على ترعي خمال زخال شح جزي ولا يفتن ناي قول سيد خمال يكلني تقول سيد خاني تعدي تقول لك أنا أبو أختها مالك it's hard انتي تفتروا يعدل التان بخمس نردع قل مسكلتي أم سلزع حبا خاني صبغ عبي خلقها مالك يكون زي حلفنا أنس دراويت منالو سلزي اتباها لك فقرس تبقاسي أبوي كنت الدين كويني عبين نخلبل نخيلنا لتا عد مسدي زعبيها عدي كنت الدين كويني عبيات نخلبل نخيلنا نتباها لا مالدي تمنتاي نقصهم زلنا خوينا عن السمع سلس معنا كوينا خو معنا قالت نتكا نبر نايكلتي كمال أسل زغالي يكون نسخهم كبخمي من قديهم تردوا مزبلو زلو حسابنا في definition تردوا السلام عليكم ولا سنعكم زمسلكم كالي اسكا comment section صحفونا قولت كاشر قولوا I love you all peace and love guys see you